يا اهلا وسهلا، فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. شباكيه مغربية معروفة عندنا وسلو مغربي صحي بطريقة جد بسيطة. خليكم معايا في هذا الفيديو. بالنسبة للشباكيه وسلو فحنا سبق لينا حضرناهم من قبل. هاد المرة ان شاء الله غادي نحاول نقدمهم لكم بواحد الطريقة اللي سريعة واحد شوية. المهم انني نعطيكم المكونات والمقادير، ها نتوما معايا. فبالنسبه للمكونات فاحنا غادي نحتاجو معلقه كبيرة ديال القرفه، معلقه كبيرة ديال النافع، معلقه كبيرة د حبه حلاوة، شوية ديال الملحة، شوية ديال الخميره ديال الخبز، خمارة وحده ديال الحلويات، شوية ديال الزعفران ملون، عندنا جوج ديال البيضات، نص كاس ديال الخل، كاس ديال الزيت بلديه، كاس ديال الزبدة مذوبه، كاس ديال الماء، وكاس ديال ماء الزهر، وزلافه ديال الزنجلان مطحونه مزيان. كيف ما كتشوفوا فانا خديت هاد القصريه اللي غادي نبدا كنحط فيها المكونات كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد ان شاء الله ما كنخدم هاد المكونات كاملين فانا غادي نضيف لهم دقيق شوية بشوية، وتقريبا راه كياخذ ليا 1.5 كيلو ديال الدقيق. كيف ما شفتوا معايا فحنا كنزيدوا الدقيق شوية بشوية حتى كتجمع لينا العجينة، والاهم انها خصها تكون قاصحة وكتبغي الخدمة وندلكوها مزيان، يعني كنحاولوا نعطيها وقت. فانا هنايا قطعتها كرات كيف ما كتشوفوا معايا، غادي نخليها ترتاح واحد شوية وغادي نبدا كنطلقها، وها نتوما معايا. من بعد ما طلقتها كيف ما كتشوفوا معايا فانا كناخذ الجراره وكنبدا كل واحد وشنو كيبغي. كاين اللي كيبغي يدير 5 ديال الاشرطة، كاين اللي كيدير 4، كاين اللي كيدير 2. فانا غادي نحاول ننوع معكم باش تاخذوا افكار اكثر. 1 2 3 4، وفي الخمسة كنقطع، يعني كندير 5 ديال الاشرطة. دائما واحد الشريط كيكون الفوق واحد لتحت، واحد الفوق واحد لتحت، يعني كيجيو 2 من التحت و3 من الفوق. كنشد الاطراف هكا غير بواحد شوية، كنحطها على الطاولة ولا على الطابله اللي حنا كنخدموا فيها، وكنحاول نقادها غير بشوية. غادي نعاود معكم، دائما وحده لتحت وحده الفوق، وحده لتحت وحده الفوق، كيجيو 3 الفوق 2 من التحت. كنشد الاطراف وكنقلبها، نحاول نتحكم في العجينة وما نخليهاش مرخيه بزاف، كل ما كانت قاصحة كتكون احسن. فانا غادي نعاود معكم كيف ما قلت لكم، راه كاين بزاف ديال الطرق، وغادي نحاول نوريكم حتى ديال 3 ديال الاشرطة وديال 2، ونبدلو حتى الطريقة باش كنشبكوها. صافي كنكمل فحال هكا. غادي نعاود معكم هذه نفس الطريقة الاولى، غير كنعاودها لكم باش تكون واضحة اكثر. دائما كنحطها فاش كنقلبها كنحاول نحطها على الطابله ونقدها من دوك الجوانب ديالها. صراحة كيجي الشكل ديالها زوين وصغيره حليلوه وفنه. صافي كنكمل بحال هكا. صراحة حتى الطريقة الثانية اللي غادي نعطيكم زوينة وسهلة. يعني بالنسبة لواحد يلاه بادي اول مرة من الاحسن يدير ديك الطريقة الثانية، فهي كتجي بسيطة. حاولت نعاود لكم هنايا اكثر من جوج ثلاثة باش تكون شوية الطريقة باينة. صافي من بعد ما كنكمل كيف ما شفتوا معايا عاوتاني هاد الطريقة اللي حتى هي سهلة، فحنا كنديروا الزيت حتى كيسخن مزيان وكنبداو كنقليوها على نار اللي تكون مهيله، وكنطفيوها في العسل وكنرشوا ليها الزنجلان وكيجي هذا هو الشكل ديالها. هنا غادي نكونوا سالينا مع الشباكيه وغادي ندوزو باش نوجدوا سلو. بالنسبة للسلو فاحنا غادي نحتاجو فيه ان شاء الله فانا هنا خديت كيف ما كتشوفوا معايا كنت مخلطاهم من قبل. عندنا كيلو ديال الزنجلان، كيلو ديال الكاوكاو، كيلو ديال اللوز، كيلو ونص ديال الدقيق اللي محمر، وعندنا معلقه كبيرة ديال القرفه، 3 ديال المعالق ديال النافع كبار، 3 المعالق كبار ديال حبه حلاوة، نص كاس ديال الزهر، سكر glacé كيبقى على حسب الذوق، وكوزه محكوكه، وكنخلطوها بالزيت اللي كنكون مخلطاها ما بين زيت بلديه وروميه. صافي هاد المكونات كاملين كيف ما قلت فاحنا كنخلطوهم مزيان، كنعجنوهم واحد شوية كيف ما غادي نشوفوا معايا، يعني كتخلط مزيان صافي حتى كينسجم هذا الخليط. بالنسبة للكاوكاو، الزنجلان، اللوز فهما طبعا حبه حلاوة، النافع كيكونوا محمرين من قبل، محمرين ومطحونين. انا شوية ديال اللوز اللي خليته من بعد شوية شاد راسو، يعني ما طحنتوش مزيان معاهم، زدتو عاد من الفوق صافي. وكيجي هذا هو الشكل النهائي ديال هاد السلو اللي صراحة كيجي صحي وزوين بزاف. الى عجبكم هاد la vidéo ما تنساوش الدعم ديالكم. شكرا.